سلام شباب، نتمنى تكونوا بخير اون فورم. في الفيديو هذا غادي نهضر على لي سو جروب ديستانغي والجروب كوسيون. غادي نجاوب على بعض الكيسيون اللي سولوني اليوم شي دراري. هنايا بور بوفوار ديفينير لا ستركتور دو جروب باش يكون جي على اش ان جروب خاص يكون اش ديستانغي دونجي، لان ملي تيكون اش ديستانغي اون دونجي قلنا لا ريلاسيون ا غوش كوانسيد افيك لا ريلاسيون ا دوات، كتكون عندي ريلاسيون وحده وكتكون كومباتيبل افيك لا لوا دو جروب. وغير باش تكون لا لوا بيان ديفيني كانت تجي واحد راه الا شفتوا لا فيديو ديال الجروب كوسيون كنوصل لواحد ليطاب اللي كنستعمل هاد لا كونديسيون ديال اش ديستانغي دونجي. الا ما عنديش هاد الكونديسيون اش ديستانغي دونجي راه لا لوا ما كتكونش كاع بيان ديفيني. بلا ما نهضر انا على هاد لاسوسياتيفيتي ولا ليليمون نوتر ولا كل اليمون يكون عنده لوبوزي، ضروري خص تكون اش ديستانغي دونجي غير بور بوفوار ديفينير ديك لابليكاسيون باش تكون بيان ديفيني. دونك ضروري الدراري عقلوا على هاد القضيه، من يكون اش ديستانغي دونجي هذا جي على اش كيكون جروب. هانتوما هاد زد على ان زد قلنا ايتان جروب، وعندنا هاد ان زد هذا راه ايتان سو جروب ديستانغي دون زد. علاش؟ لان زد اي كوميوتاتيف، من تيكون الجروب كوميوتاتيف تو لي سو جروب كيكونوا ديستانغي. غنكسبليك. عندنا زد اي كوميوتاتيف alors tous les sous-groupes sont distingués. ou les sous-groupes H ديال Z شنو هما كيتكتبوا على هاد لا فورم هادي ان زد. من عندنا زد كوميوتاتيف دونك تو هاد كاع هاد لي سو-جروب هادو ان زد كيكونوا ديستانغي دون زد. و avant de quotienter par NZ, nous avons défini la relation d'équivalence modulo le sous-groupe هذا. قلنا x en relation avec y si seulement si x moins y appartient à nz. هاد ان زد هذا راه هو اش، هو السو-جروب باش غنكوسيونتي، وهادي راه هي x ايكيفالون ا y موديلو ان زد، ولا تديروا لها غير موديلو ان. دونك هاد النوطاسيون هادي هذا راه جروب هذا لان ان زد ايت ان سو-جروب دو زد. عرفتيني البروبريي تيوريم ديال ليزومورفيزم؟ هادشي راه باين الدراري، راه تكونوا راجعتو، لان شوفوا في لا ريلاسيون ديكيفالونس قلنا شنو من تيكون عندي جي بوان ان جروب اي اش ان سو جروب دو جي، راه لي ريلاسيون ديكيفالونس كنديفينيوهم هكا، كنديفينيو اون ريلاسيون ا غوش و ريلاسيون ا دروات. هادي ار جي وهادي ار تي. وفي لا نوطاسيون اديتيف باردون x en relation avec y كتولي عندي x moins x plus y appartient à h، و r دروات كتولي عندي x moins y appartient à h. وهادي راه هي باش خدمت هنايا راه زد ايت ان جروب اديتيف. عاوتاني في البروميير تيوريم ديزومورفيزم قبل ما نكوسيونتي بجي على الكار راه ديمونطريت واحد البروبوزيسيون، قلت لكم ودي منتي لو نوايو دا مورفيزم دو جروب اي توجور ان سو جروب ديستانغي. عاد كوسيونتيت بهادي وديفينيت لا ريلاسيون ديكيفالونس، قلت لكم بان اكس ايكيفالون ا y موديلو الكار، حيت الكار هو السو جروب باش نكوسيونتي ايكيفالون ا اف دو اكس ايكال ا اف دو y. وهاد اف دو اكس اف دو ايكال اف دو y هي اللي خلاتنا نفكروا في داك في الالجبر 1 ديال البروميير اني في الديكومبوزيسيون كانونيك، لان الديكومبوزيسيون كانونيك كتعطيني البيجيكسيون باينه من جي على ار، وحنايا هاد لي ريلاسيون هادو اكس اون ريلاسيون ار ديك ديكومبوزيسيون كانونيك ما بين او و اف كنا درنا في البروميير اني كنكوسيونتيو بلي ريلاسيون. هنايا في الجروب ما بقيناش كنديروا هاد لي ريلاسيون، كنوليو لا ريلاسيون موديلو هاد السو جروب كنكوسيونتيو نيشان بالسو جروب، بحال دابا زد كنكوسيونتيو بالسو جروب ديالو ان زد. وعاوتاني هنايا في داك في البروميير تيوريم ديال ليزومورفيزم كوسيونتينا بالسو جروب ديستانغي. كنا الدراري في لو بروميير تيوريم ديال ليزومورفيزم
من تيكون عندي اومورفيزم ما بين جي و جي بريم دو جروب، جي على الكار راه ايزومورف ليماج. ولكن راه قبل ما نديمونطري انا هذا الريزولتا هذا راه قلت لكم ودي راه الكار ايت ان سو جروب ديستانغي، لانني من بعد راه غادي نكوسيونطي به باش تكون عند لان هنايا راه كنقول جي على الكار راه ايزومورف ليماج، يعني راه كنيدونتيفي هذا الجروب هذا مع هذا الجروب هذا. واللي تيقول لي عاوتاني ليماج راه واش جروب، راه ليماج راه جروب اصاحبي. راه في دوك لي فيديو اللي قبل على المورفيزم قلنا بان الكار وليماج راه سو سون دو سو جروب. الكار ايت ان سو جروب دو جي وليماج ايت ان سو جروب دو جي بريم، لان هنايا كنيدونتيفي جروب مع جروب. او ما يمكنليش نيدونتيفي جروب مع مطيشه ولا شي حاجه، راه كنيدونتيفي جروب مع جروب. ليماج راه ايت ان سو جروب، راه كنا درناها في دوك لي فيديو اللي قبل، لان هادشي راه مترابط. راه خصكم تشوفوا دوك لي فيديو اللي قبل باش هو الصراحه شويه انا زربت عاوتاني في هادشي، لان بان لي شويه. دونك هانتوما شوفوا المهم هذا باش هذا راه قلت لكم ايتان جروب، هنايا راه كنيدونتيفي دو جروب. ولكن راه قبل قلت لكم بان الكار ايتان سو جروب ديستانغي دون جي. شوف الكار ديما هادي سون جروب ديستانغي دون جي. لو نوايو دان مورفيزم دو جروب اي توجور ان سو جروب ديستانغي. هادي ديما عندنا هادي. عاوتاني اللي سولني على الالجبر كوميتاتيف، شوف لو كا كوميتاتيف نو مانتيريس با. علاش؟ لان من تيكون جروب كوميتاتيف راه تو لي سو جروب سون ديستانغي. من تيكون جروب كوميتاتيف راه درناها في دوك لي فيديو على لي سو جروب ديستانغي، قلنا ودي راه كاع لي سو جروب تيكونوا ديستانغي. لو كا بلوز انتيريسون راه هو من ما تيكونش الجروب ابيليان، من ما تيكونش كوميتاتيف، تما اللي تيكون عندنا شويه ديال. دونك انا قبل ما ديمونطريش هاد قبل ما نكوسيونتيه بالكار راه قلت لكم الكار ايت ان سو جروب ديستانغي دون جي، وجي ديفيني واحد لا لوا موديلو هاد الكار هذا لانني غادي نكوسيونتي به. قلت لكم اودي بان اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك باردون اكس موديلو ايكغيك اكس ايكيفالون ايكغيك موديلو الكار هذا équivalent à f de x égale à f de y. وهاد لا غولاسيون هادي كانت فكرتني في الالجبر 1 في الديكومبوزيسيون كانونيك ديال لابليكاسيون، لانها كتعطيني البيجيكسيون واجده صافي. كتبقى ليا خصني نديفيني غير خصني نمونطري غير لومومورفيزم. عقلوا الدراري وراني كنقولها ونعاودها، راه شوف باش يكون جي على اش جي على اش ان جروب خاص يكون اش ديستانغي دون جي. وعقلوا على لي زيكزامبل اللي عندنا اللي لحد الان كنعرفو. هانتوما زد على ان زد راه ايتان جروب، ولكن راه كنعرفو بان ان زد راه ايتان سو جروب ديستانغي في زد. علاش؟ لان زد ايتان جروب كوميتاتيف، وقلنا بان الجروب كوميتاتيف راه تو لي سو جروب كيكونوا ديستانغي. عاوتاني هنايا راه باش كوسيونطيت بالكار راه كنا قلنا بان الكار ايت ان سو جروب ديستانغي، و لو نوايو دان مورفيزم لو كار ديال المورفيزم راه ديما تيكون سو جروب ديستانغي. هادي راه خصك تعقل عليها. وهنايا كان ايدونتيفي جي على الكار بليماج، وديما عقل. راه شوف هنايا هذيك ديمونستراسيون ديال جي على جي الجروب كوسيون خاصك تكون عاقل عليها، لان غير باش تكون لا لوا بيان ديفيني راه كنستعمل هاد لا كونديسيون ديال اش ديستانغي دون جي. عاوتاني شوف من نوصلوا لي زانون من نبغي نكوسيونتي تما في لي زانون نوليو نكوسيونتيو بلي زيديو، لان هنايا في لي جروب كنكوسيونتيو بلي سو جروب، ولكن في لي زانون ما كنكوسيونتيوش بلي سو زانون، كنكوسيونتيو بلي زيديو. وهذوك لي زيديو كنوصل عاوتاني باش تكون هذيك من كيكون عندي ان نانو و اي ان ميديار حتى هما نفس الفيلم نفس القصه. دابا باش يكون هذا باش تكون لا لوا بيان ديفيني كنوصل لواحد ليطاب. دابا نوريها لكم غير غادي تشوفها تقول لي خصني الايديال، لان خصك يوصلني هنايا واحد ليليمون ديال ا كنضربو في اي وزائد واحد ليليمون ديال ا خصني نضربو في اي، وخصني واحد ستركتور اللي غادي تمص ليا داك اللي باش يبقى ليا داكشي وسط داك
داك ليديا باش راك المهم هادشي تنديروه من بعد ماشي مشكل. وواحد القضيه، من كنقول جي على الكار ايزومورف ليماج، يعني كتعني عندهم نفس ستركتور، يعني بان من تنقولوا جي ايزومورف لواحد الجروب جي بريم، المهم من بعد من جي، من تنقولوا مثلا جروب ا ايزومورف لواحد الجروب بي، يعني بي ايش اون كوبي دو اف ستركتور ديال الجروب، يعني راه خوه عندهم نفس ستركتور. ودابا ان شاء الله غادي ندوز نديرو دوك، ندخلو شويه لي زانو و ديفيزيبيليتي دون ان انو برينسيبال، وموراها ان شاء الله نديرو لي زيكزارسيس على هادشي كامل.